أسواق المال وخاصة سوق الكريبتو دايما بتتطور بسرعة رهيبة جدا. لذلك لازم تكون مواكب لهذا التطور، لازم دايما تطور من أدواتك بما يتماشى مع تطور السوق. واحد من أهم أسباب التغيرات في سوق الكريبتو هو دخول الأموال المؤسسية. مؤسسات كتير وشركات كبيرة ابتدت تدخل تستثمر في سوق الكريبتو. عشان كده مهم ان حضرتك تتابع الاحداث السياسية عن قرب وتشوف تأثيرها عن السوق. ولو حضرتك كنت قديم في السوق هتلاحظ ان الاحداث السياسية زمان ما كانش ليها اي تأثير على العملات الرقمية، ما كانش ليها اي تأثير على سوق الكريبتو والبيتكوين. ولكن مؤخرا وبعد دخول الاموال المؤسسية وبعد لما بقى في مستثمرين كبار بيستثمروا في سوق الكريبتو، حاليا بقت الاحداث السياسية مهم جدا ان حضرتك تتابعها. ويمكن دي ملاحظة من الملاحظات اللي تخلي الواحد يشك شوية في موضوع اللامركزية، خصوصا ان في الفترة الأخيرة بقى فعلا سوق الكريبتو مرتبط ارتباط كبير جدا بالأحداث السياسية. واحدة من أهم العلاقات اللي مهم تاخد بالك منها هي علاقة البيتكوين بالدولار، واللي ناس كتير بتزعم ان البيتكوين بيتحرك عكس الدولار، يعني لو الدولار صاعد فالبيتكوين هابط. ولكن الموضوع دوت مش تمام 100%. اوقات فعلا بيتحرك فيها البيتكوين عكس الدولار، واوقات فعلا بيتحرك البيتكوين مع الدولار، وده بيتبع لحالة السوق، اذا كان السوق في ريسك اون او ريسك اوف. وانصح حضرتك تقرا عن حالتين السوق دول، حالات الريسك اون والريسك اوف. وبالمناسبة احنا حاليا في السوق في حالة ريسك اوف، ولو حضراتكم حابين اعمل فيديو عن هذه الجزئية أوضح فيه الفرق ما بينهم وإزاي تقدر تتعرف على حالة السوق وإزاي تقدر تستفيد منهم، قولوا لي تحت في الكومنتس. وخلينا نروح على شارت البيتكوين ونشوف علاقة البيتكوين بالدولار قديما وحديثا، وإزاي قدرت العلاقة دي تتغير ما بين مراحل مختلفة من مراحل السوق. خلينا نروح دلوقتي ونشوف شارت البيتكوين وعلاقته بالدولار. ولو أخدنا من بداية تاريخ البيتكوين هنلاقي ان مع بداية تاريخ البيتكوين كان في صعود على البيتكوين زي ما احنا شايفين هنا، ومعاه كمان صعود على الدولار. في هذه الفترة هتلاقي الشارت بالاعلى هو شارت البيتكوين والشارت تحته هو شارت الدولار. ففي البداية كان في صعود للدولار مع صعود البيتكوين، بعد كده كانت العلاقة عكسية ما بينهم بهبوط الدولار وصعود البيتكوين إلى هذه المنطقة. وبعد كده بنشوف ونلاحظ ان مع هبوط البيتكوين هنا كان في برضه هبوط على الدولار، وبعد كده العلاقة هنا كانت ما بين البيتكوين وما بين الدولار علاقة عكسية، كان الدولار بيصعد والبيتكوين بيهبط. تمام، لغاية لما جينا هنا عند القاع بتاع 2019. القاع بتاع 2019 هنا كان الاتنين بيحصل عليهم صعود. تمام، فإذا حالات السوق بتتغير وعلاقة البيتكوين والدولار بتتغير على حسب حالة السوق، إذا كان السوق في ريسك أون ولا ريسك أوف. فحاليا دلوقتي خلينا نشوف آخر موجة حالية على البيتكوين. والبيتكوين من خلينا نشوف من القاع اللي تكون عند 33,000 كان الاتنين ماشيين بعلاقة طردية، كان البيتكوين بيصعد والدولار أيضا بيصعد إلى أن وصلنا إلى قمة البيتكوين، وكان هنا حصلت العلاقة العكسية الكبيرة اللي احنا بقالنا فترة فيها، اللي هي ما بين القمة اللي عند 69,000 ولما كان مؤشر الدولار عند 92. فساعتها كان البيتكوين بيهبط هذا الهبوط القوي والدولار بيصعد هذا الصعود القوي. زي ما قلت تفسيري في هذه الجزئية وهي دخول الأموال المؤسسية إلى سوق العملات الرقمية. لذلك فمن المهم إنك تتابع الأحداث السياسية وتلاحظ تأثيرها على الشارت. لذلك النهاردة أنا جاي أوضح لحضراتكم 3 أحداث مهمين هيحصلوا خلال الأسبوع الحالي والأسبوع القادم، وهنشوف تأثيرهم على سوق العملات الرقمية هيكون عامل إزاي. أول حدث معانا وهو نفقات الاستهلاك الشخصي للولايات المتحدة الأمريكية أو البيرسونال كونسامشن اكسبنديتشر الBCE، واللي هيتم إصداره بتاريخ 26 أغسطس. وهذا المؤشر هو عبارة عن مؤشر لأسعار البضائع والخدمات في الولايات المتحدة الأمريكية، وهو من أهم المؤشرات اللي بيعتمد عليها الفيدرالي في تحديد حالة السوق.
إذا كان السوق في تضخم أو في انكماش، وده بيحصل عن طريق تحديد التغيير في سلوك المستهلك الأمريكي. فخلينا نقول إن لو جت بيانات المؤشر أعلى من البيانات السابقة، ده معناها إن مازال في سيولة عالية في السوق، مازال المستهلك الأمريكي بيدفع فلوس كتيرة في السوق، فده معناه إن مازال التضخم مستمر. ولكن لو جت التوقعات أقل من التوقعات السابقة، فده معناه إن فعلا قرارات الفيدرالي كانت ناجحة في تحجيم التضخم، واللي معناه إن الفيدرالي غالبا مش هيكون متحفز لرفع الفايدة بأرقام كبيرة زي ما شفناها في الفترات السابقة. يعني احنا ما بنتكلمش هنا عن عدم رفع الفايدة، لأن الفيدرالي بيتكلم إن في خطته هو مقرر إن هو هيرفع الفايدة، ولكن احنا هنا بنتكلم عن رفع فايدة 75 نقطة مقابل 25 نقطة. فبيانات البي سي اي هتقرر فعلا الفيدرالي ناوي يعمل ايه الفترة القادمة. تاني حدث معانا وهي الندوة السنوية جاكسون هول سيمبوزيوم، واللي بينظمها الفيدرالي بصورة سنوية منذ عام 1978، واللي في هذه الندوة بتركز على الأحداث الاقتصادية المهمة والمشاكل الاقتصادية اللي بتقابل العالم. وهذا المؤتمر بيتضمن حضوره رؤساء البنوك المركزية ووزراء المالية وعدد كبير جدا من المستثمرين، فبالطبيعي مهم جدا ان احنا نتابعه زي ما مهم للمستثمرين ان هم يتابعوه عشان يقرروا ويشوفوا الفيدرالي ناوي يعمل ايه. خصوصا كمان ان حديث جيروم باول هيكون بتاريخ 26 أغسطس داخل هذا المؤتمر، واللي كتير من المستثمرين بيترقبوه عشان يبنوا قراراتهم بناء على الحديث بتاع جيروم باول. تقدر حضرتك تتابع نتائج المؤتمر عن طريق اللينك اللي هسيبه لحضرتك في الديسكريبشن، او الافضل انك تشترك في صحيفة الأكاديمية، هتلاقي برضو اللينك موجود تحت عشان يوصلك المختصر المفيد لحديث جيروم باول ونتائج هذا المؤتمر. تاني حدث معانا وهو الريفايزد جي دي بي او المراجعة للناتج الإجمالي المحلي للربع الثاني للولايات المتحدة الأمريكية، واللي كانت نتيجته في الربع الأول سالب 1.6، ونتيجته في الربع الثاني سالب 9، يعني كان في تحسن عن الربع الأول. فخلينا نشوف المراجعة للجي دي بي هتكون عاملة ازاي، لأن لو جت الأرقام في تحسن عن الوضع السابق، يعني نفترض مثلا جت سالب 7، سالب 6، ده معناه ان في تحسن في الناتج الإجمالي المحلي، وده بالطبع هيكون إيجابي على أسواق المال. ولكن على العكس لو جت الأرقام أقل من المتوقع، لو جت -1، -2، فده معناه ان غالبا هيحصل هبوط في الاسواق. لذلك من المهم جدا ان حضرتك تتابع هذه الاحداث الاقتصاديه، خصوصا انها جايه في فتره مهمه، الفتره ما بين 25 إلى 27 أغسطس. وزي ما قلت لحضراتكم تقدروا تشتركوا في لينك النيوز بيبر الخاص بالأكاديمية عشان يوصلك ملخص لهذه الأحداث السياسية ونتائجها على أسواق المال. وانصحك كمان لو ما شفتش آخر تحديث لينا للبيتكوين سعريا وزمنيا تشوفه، هيظهر قدامك دلوقتي على الشاشة. بكده أكون خلصت حلقة النهاردة. قولوا لي تحت في الكومنتس إيه توقعاتكم لهذه الأحداث السياسية، هل هيكون تأثيرها إيجابي ولا سلبي على الأسواق؟ في النهاية أحبكم في الله، دمتم دائما محبين للعلم باحثين عنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.